السلام عليكم البنات، كلشي بخير؟ لاباس عليكم؟ اليوم غنديروا واحد الدورة في ايكيا، غادي نشوفوا شي حوايج. قلنا زعما نضربوا واحد الدوره. كاين des prix شوية رخاصين. غادي نشوفوا شنو كاين، خليكم معايا. انا جيت هنايا انا واختي. انا دابا جيت الايكيا ديال ليون وغادي نضرب واحد الدورة نشوفوا اشنو كاين في هذا المتجر في ايكيا. Pardon. بالنسبة للصالون كيعطوك افكار ديال الصالونات كما كتشوفوا، des meubles، حتى les rangements ديال les meubles aussi. حتى بالنسبة les cuisines يكون هذا. هذه الفريغو كما كتشوفوا، كاين الفريغو بهذا الشكل هذا، les lavabos كذلك، les plans travail. هذه البوطة تاستري هي اوتوماتيك، الارض كذلك، يعني كيكون موديلات هذا inox، موديلات زوينين، كيدير 199 اورو. هنا كذلك كاين encastré مشدود سدين، حتى هو البوط فران ديال الضو. كاين اثمنه زوينين. بالنسبة les rangements حتى هما. كيعطوك افكار زوينين كما كتشوفوا، les salons، les couleurs. بالنسبة حتى les placards اللي كيكونوا على الحيط، حتى les meubles اللي كيتحطوا فوق la télé. وكاين هاد البلات هادو ça fait longtemps كاينين. كما كتشوفوا هذا حتى هو صالون، يعني كيعطيك افكار. Des rangements. كاين هنا، regarde ماشي ديال الضو، غزالة تا هي. يا ما شاء الله، كدير 239 اورو. وهنا le bureau، petit bureau صغير اللي كيتحط parfois كيحطوه في الصالون. هنا la table à manger حتى هي غزاله. تعطيك افكار غزالين. هنا كاين la cuisine. Regarde. هذه كوزينة، البوت، كوزينة اللي كتجي وسط، يعني كتكون cuisine اللي كتكون américaine، كتكون محلولة على الصالون. هنا meubles على هاد الشكل هذا، تا هما غزالين. Là-haut, c'est de la réserve. حتى les rangements ديالهم غزالين بزاف بزاف. Oui, par contre, je vais tirer ici. Là, C'est le modèle de porte. un grand modèle de porte. Les rangements حتى Alors, franchement, si là, on peut avoir des coulissants, ça me met vachement bien. Par contre, traçant, parce que c'est chiant de se baisser tout le temps. Pardon, excuse-moi. Merci. هنا ال four. Si on fait le haut au sol, ça fait مازال les rangements كاين عالي بزاف، زوين بزاف. حتى لتحت كاين des rangements aussi، des rangements déjà مزيانين. الطابلو غزال تا هو كذلك. هذه كاينه في الصغير ديالها، الصغيرة هنايا تدير ها هي 149 اورو. هذه ديال المحيطات حتى هي غزاله زوينة بزاف، كيداروا فيها محيطات. هذه كدير 39 اورو 99. هنا كاين هاد الطبلة هادي عجبتني كما كتشوفوا، يعني كتحط حدا اللي تقدري تحليها، تحطي فيها كتوبة اي حاجة كدير. وهنايا 199 اورو. من غير les tables اللي كاينين تما، يعني صغار اللي كتشوفو في الصالون. هاد الطبلة حتى هي عجبتني بزاف. هادي طويلة بزاف، هادي طويلة من بعد باش تشوفو. حتى هي ديال العود كتجي وسط الصالون. هي اللي كتبصو، oui c'est ça، هي هادي 239 اورو. كاين les tables بزاف هنايا. ندوزو دابا للجهة الأخرى. هنا غنمشيو كما تنقولو حنا هنا clic-clac، يعني les fauteuils اللي كيتحلو تيوليو ناموسيات، كيقولوا لهم هنا في فرنسا clic-clac. هذا كاين، هذا كاين الاخر اللي من ليها، كاين الاخر اللي بالكحل والابيض حتى هو، هذا حتى هو. هذا هنا كيقولوا clic-clac، يعني الا جا عندكم الضيف ولا شي حاجة، يعني كنكون في الصالون ملي كيكون الضيق ولا هذا هو تتردو ناموسيه. حيت مع هاد ايكيا عندهم هنايا كبير بزاف، ما بغيتش نبقى ما غاديش نصور كلشي. بالنسبة. بالنسبة لهنا les rangements، بالنسبة للدار اللي كتكون صغيرة بزاف، يعني كيعطوك افكار. كتكون الدار صغيرة بزاف وهما تيحاولوا انهم يجزئوها، يعني يخرجوا منها les chambres وال dressing كيفاش داير، يعني كل شيء، حتى ال rangement، حتى يعني كل شيء كل شيء كل شيء، كيخرجوا لنا كل شيء. Ah ouais, incroyable ce que je cherche. شكون هي؟ شي الطبلة اللي قلت لكم قبيلة كتجي على هاد الشكل. Pardon, excuse-moi. كتجي على هاد الشكل هذا. كتجي على هاد الشكل هذا الطبلة اللي قبيله، ولكن هذيك نوع اخر، شكل اخر. وهنا كما كتشوفوا هنا كاينين les placards pour les salons، ديال الصالونات. كما كتشوفوا هادو غزالين. هادو ديال البرو كيجلسوا هنا، يعني ديال البرو غزالين. هادو تيديروا 59 euros 95، كيجيو زوينين. حتى هاد ال veilleuse زوينين، هادو تا هما الفيوزات، ال veilleuse je sais pas combien، كيديروا 29 euros 99. غادي تحطهم في قلب الصالون حدا طويبله. كلشي هادو pour le rangement، هادو زوين الصراحة. من تحت هادو هما على هاد الشكل هذا. هذا بالنسبة les rangements كيتحطوا في الصالون. كل واحد يختار شنو يدير فيهم. كاين اللي كيوجد فيه، يدير فيهم طبيصلات على حسب الناس اللي كيجيو عندهم، بلا ما يدخل حتى الكوزينة يعاود يجيب المواعن، كيكونوا كلشي واجد في الصالون، يعني كيتحط كلشي كيكون مدرج، ما كتبان حتى حاجه. الصراحة غزالين بزاف. هذا حتى هو بحال هذاك ولكن هذا عود. ايوا هنا غادي ندخلو les rangements. Pardon, excuse-moi, merci. هنا بالنسبة للبنات اللي بغاو يشوفوا les rangements كيفاش كتكون عندهم، او لا اللي بغات تشوف les rangements، يعني كيكون على هذا الشكل هذا بالنسبة للعطريه او لا. كما نقولوا حنايا اي حاجه، اللوبيا، العدس، تكون عندنا على هذه الطريقة هذه. بالنسبة للتوابل كذلك كاين هاد القطيعات هادو، هاد القريعات كيديروا 3.90 اورو، حيت حنا كاتبين 3.90 اورو وهنا كاتبين 2.90 اورو. خاصني تمشي لهم لبلاصتهم ونشوفهم شحال تيديروا هادو. بالنسبة لهادو كيدير هادي كاتبين فيها شحال، هادو 7.50 اورو، هادو 6.50 اورو، هادو ها ما لقيت هي هذيك 4.50 اورو، يعني اكثر من هذاك، غاليين. Vraiment. كاينين هادو تيديروا 7.50 اورو. هادي des paniers اللي كاين اللي كيدير فيهم البصله ولا هذا، كيديروا 9.99. هنا كاينين القراعي كما كتشوفوا فيهم روبيني. هنا اللي بغى يدير القراعي. دابا نشوفوا الكوزينات، حيت قبيلة كنا شفناها كوزينه وحده كانوا دايرينها موديل. بهذا الشكل هذا كما تيقول لكم كيعطيكم افكار زوينة باش تنظموا. هذه بالنسبة les poubelles، يعني خاصك دير تجمع يعني الزاج بوحدو والبلاستيك بوحدو. هذه كتجر على هذا الشكل هذا، وهذه كدور، يعني كتنظم، كدير تحط اي حاجة فيها كما كتشوفوا. Voilà، صافي كتسدها على هذا الشكل هذا ما تبانش. ايوا كما كتعرفوا هذه la hotte على هذا الشكل هذا تتخدم tactile حتى هي. بحال باش نديرو فيها، voilà، ديري فيها الضو، ديري لها يعني ما كديرش الصداع، silence، ما فيهاش صداع بزاف. صافي. بالنسبة هنا لل four، هذا micro-ondes، ما عرفتش، oui micro-ondes لا، وهذا التحتاني ال four، حيت كاينين parfois كيديروا micro-ondes four، يعني كيكون فران وفي نفس الوقت micro-ondes. هذه الثلاجة كما كتشوفوا، يعني كلشي encastré. هادو هما الافكار اللي فيها، وهادو حتى هادو كما تنقولو حنا دايرين. ريدوات بالنسبة la cuisine كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو زوينين. كل وحده تدير 20 اورو فاصلة 99. الكوزينة التالية هي هذه حتى هي غزالة بزاف بزاف. يعني دابا راكم وليتو عارفين كيفاش، بلا ما نبقى نشرح لكم لان داكشي واضح. كلشي واضح دابا. هنا كاين le lave-vaisselle ولا انا هذه la machine à laver كدير هنا حتى هي كتكون encastrée. نشوفو هنا هنا ما دايرينش كاع le lave-vaisselle، ولكن كل واحد الاختيار ديالو. كاين في بلاصه la machine à laver كيديروا lave-vaisselle، يعني الماكينه ديال الماعن دايرينها هنا على هاد البلاصه. الماكينه ديال الماعن هي هادي كتكون هنا. هنا فريغو، هادي غير congélateur وهادي فريغو، يعني ما هادو ما ملاصقينش كل وحده. هادي فريغو، هادي غير ال frais، يعني كتخلي ديال الخضره، ديال كلشي، كيدير فيها البيض، مونادا وهذا. وهادي congélateur، يعني هادي كت congeler، هادي اللي فيها tiroir هادي كت congeler، congélateur. هادي 899. كما قلت لكم، هادي congélateur وهادي فريغو، يعني كتخلي كلشي frais، كدير فيها الخضره، اي حاجه، خضره، مونادا، زبده، كلشي. هادي كدير 799. هادي سميتها هادي ملي كتكون فيها ربعة النجمات، ça veut dire كتكون ما كتاكلش الضو بزاف. هنايا ها نتوما البنات نوريكم، جوج نجمات ça veut dire moyen. ملي كتكون هاد ربعة النجمات ça veut dire راه ما كتاكلش الضو نهائيا، وهادي خصكم تردوا ليها البال بزاف. حتى هادي فيها جوج نجمات، ها هي جوج نجمات، السهم ديالها جاي لهادي، يعني ما كتاكلش moyen. اما الا كانت فيها اربعه نجمات كما هادي راه ما تتاكلش نهائيا الضو. هنا كاينه كوزينه كما قلت لكم، ملي تكون كوزينه صغيره على هذا الشكل هذا، هانتوما باش نوريكم، كتكون في الطول على طول بحال هكا، ما كيكونش العرض فيها بزاف. لافابو كتكونش البلاصه كبيره بزاف، وهما تيحاولوا انهم يخرجوا منها، واخا كوزينه صغيره يخرجوا منها. وبالنسبه لهادي تيحطوا une table ديال rangement، هاي كاينه لتحت، كت ranger يو فيها اي حاجه. Le rangement، ولكن في نفس الوقت كيديروها في table à manger اللي كياكلوا فيها. بالنسبة هنا cuisine كبيرة بزاف بزاف. على table à manger. عن قرب هنا طابلو غزال blanc gris الله. هنا كاين les rangements ثلاجة. هنا كاينة الثلاجة، فريغو، من تحت كاين ال congélateur. Congélateur هنايا. هنا كيما شفتي كاين les rangements. يعني les rangements اللي كاين فيهم الجوره كيتجرب. كبيرة بزاف. هنا ال four، deux fours، il y a deux fours là. هنا lavabo، ما شاء الله كبيرة بزاف. هنا حتى الصالون، داير الصالون صغير. هنا دايرين plaque كما كتشوفوا بهذا الشكل هذا. هنا les grilles. وهذا هو هي la cuisine، كبيرة بزاف. حتى هادو ديال الضو جاو زوينين بزاف. وبالنسبة ندوزو دابا la salle de bain ولا الحمام، الحمامات كيكون بهذا الشكل هذا. كاين هذا le rangement. تحطوا فيه les serviettes زوينين تا هما. هذيك واحد، يعني هذا طويل كامل حتى لتحت، تيدير 40 49 euros 99. 45 euros 99، ديت عليا حتى لتحت، يعني حتى لهنايا، يعني حتى بان ليا هو اللي كيكون طويل، يعني هذا بوحدو وهذا بوحدو وهذا بوحدو. هذا ديال les rangements. دابا حنا جينا les chambres ديال الوليدات الصغار كما كتشوفوا. انا غادي ندير غنفيلمي بالزربه حيت لحقاش قرب يسدوا، حيت خاصهم يسدوا قبل 8 قد قد. حنا دابا هادشي ديال الوليدات. Tout au début. هادشي كله ديال الوليدات. هذا بالنسبة للوليدات الصغيورين ملي كدير مع الطبلة باش ما يضربوش روسهم. تمشي لها. اش كاين هنا دابا؟ و sous-sol. كاين لتحت كاع. يعني ال restaurant عندكم هنايا، ال restaurant مسدودة ياك؟ اه مسدودين. حنا عندنا ال restaurant مسدودين حيت مع ال confinement ما كيخلوش ال restaurant محلوله. Prochain sur la liste. جابوا حويجات جداد الصراحه. اش من كاس؟ Pardon, pardon mon loulou. Voilà, merci. هذا بصراحة خصك تقرا على شي اوراق. هذا زوين مزيان. هذاك تخديت واحد عندي في الدار، زوين هنا، زوين بالنسبة للماء، العصير. ما عقلتش، ça fait longtemps باش خديتو. كيدير 7 اورو، ها هو كيدير 7 اورو البنات و 99. هادو زوينين احسن من الغلاء. القراعي بحال هذا الشكل هذا كاينين البنات اللي شارين بحال هاد القراعي هادو، ولكن تيحاولوا انهم يغطوهم بطبيصلات، كيحاولوا يسدوهم بالغليقات، باي حاجه، بطبيصيل. كدير 1 اورو، دايرين 1 اورو 49. كاينين قراعي بهذا الشكل هذا، ولكن je préfère انا بحال هذاك الكاس. هادو حتى هما كما كتشوفوا les bouteilles هادو. شوف la flèche. Voilà، ها هي، هاي دايرة 4 اورو 99. كاينين هاد القريعه هادو هنايا بالنسبة لهم هنايا كيديروا فيهم. هما حنا بالنسبة لينا ما طلقش لينا الماء، ما طلق لا ما العصير بصراحه، لان ملي كتبدا تخوي الماء او العصير كيتهرق، كيخرج. ماشي بحال هادي، هادي مازال، هادي حيت دايرة هكا. بالنسبة لهم هما تيحطوها في بحال ملي كيكون نوال ولا شي حاجه، راه كيعمروها باش ما بغاو هما هنا، surtout الناس ديال فرنسا. هذا لا، هذا حيت فيه الماء كبيرة بحال هكا، ملي كتبغي تهرقي، كتبغي تخوي الماء او العصير كيتهرق في الجناب. هادشي ما كان البنات، راكم عارفين الانسان شحال كيديروا. بريقات حتى هما 9 اورو. الحكاكات ديال تحطي فيهم المعالق كبار ديال الكوزينه اللي كتبغي ملي تبغي طيبي كتحطيهم فيهم، يعني كتغسليهم وديريهم فيهم. كانوا وحدين اخرين التحت ديالهم بلاستيك، يعني هاد البلاصه باش تبقاش عامره بالماء دايرينها بلاستيك لتحت، ساعه ما كاينينش. هادوك زوينين حتى هما بزاف. كاين فرشيطات، المعالق، ها هما حاطين كل حاجه على حسب. كل حاجه بالثمن ديالها. Pardon, excusez-moi. هاد الجهة حتى هي. كيوريو حتى كيفاش تحطي ال fourchette على اليسار وال couteau على اليمين مور المعلقة ديال la soupe. يعني كلشي حاطينو. هنا كاين المقالي، كاين الطبليات. هادو البنات تا هما les rangements زوينين. هادو ديال بحال تكون عندك بلاكار بحال هكايا، ما عندكش كيفاش ديري المقالي، كتستفيهم بحال هكا على هاد الطريقه، ما كياخدوش البلاصه. الصراحه زوينين نيت، هما كاينين الفوق. بالنسبه حتى لهاد les rangements، حتى الغطايات حتى هما كذلك كيكونوا ساهلين ال rangement كما كتشوفوا بهذا الشكل. المهم هاد حتى هما كتخلص منهم زوينين، غزالين. صدقوا لي انا غزالين الصراحه، ما نكذبش عليكم، زوينين. خديت بريمه هذه على هاد الكبيره هذه، صدقت لي غزاله بزاف. غير الكسرونات ديالهم حتى les casseroles زوينين هادو تا هما. هادو كاملين كاسرونه بالجميله ديالها على هذا الشكل هذا، كاسرونه كامله كبيره وصغيره كدير 55.99. بالنسبه للبنات اللي كيبغيو الجميلات كبارين. هادو ما فيهمش العرض. ما عراضينش. اللي كيبغيو الجميلات على هذا الشكل هذا على حسب الطول كما كتشوفوا، يعني فيها حتى العبار لداخل، ما يبانش لكم فيها العبار لداخل وقيلا ما كيبانش، غتديري حتى العبار. هادو كيديروا باش ما لقيتش الفليشات، sais pas كيديروا، ما كتبانش بعدا شحال كيديروا الثمن، ما دايرينوش. ما دايرينش الثمن. هنا كاتبين 55 ولكن ماشي هما. ها oui، هما. ها هي هذه، ها هي 55.99 اورو. هي هذه 55.99. وبالنسبة للولاد صغورين، بريمات صغورين، كاين هاد الشيء هذا. وهادو كما تتشوفوا هادو فراقات كتجمع وفي نفس الوقت هذه بانت ليا خاسرة كاع مع كثرة الحلان والسدان. كي هذه كدير 3.99 اورو، كتحطي فيها اي حاجه. هذه على هذا الشكل هذا كتهز بحال هكا كما كتشوف، كيتحط فيها الكركاع، اللوز، فانيد، gâteau، اللي كاين كيتحطوا فيه، وزوينين بزاف. ندوزو، شنو كاين اخر؟ كاين هادو اللي كيدخلوا للفران. هادو les plats au four، les plats au four هادو زوينين بزاف حتى هما، كاين في الصغير وكاين في الكبير. هادو تيديروا 9.99 اورو، يعني صغيرة وكبيره. كاينين على هاد الشكل هادو حتى هما plats au four، هادو كيديروا 4.99 اورو. هذا نشوف واش هو ولا لا. في الصغير والكبير. هادو الصغيورين هادو تيديروا 6.99 اورو. هادو الصغارين فرديين، كما تنقولوا حنا فرديين. هادو les paniers، هادو paniers غزالين زوينين. اللي بالعطا ديالهم كما كتشوفوا. هكا. Alors là, on va se déchaîner avec ça. راسي انا راسي، voilà. دايرين هادو حتى هما الصغار، حتى هما كيتحلو، كتحط فيهم اي حاجه. هاد les paniers ديال العود حتى هما هادو. هادي les rangements ديال الحوايج الموسخين داروا في la salle de bain. كيكونوا زوينين. بالنسبة لهادو، هادو كتعلقوا في الحيط، تعلقات يتعلقوا فيهم ال peignoirات، كتعلقي ال peignoir، فوطه، اي حاجه. هاد les paniers هادو قدام، دابا رجعوا ليهم كاملين. هاد les paniers كيدير كاتبين الثمن 7 اورو، 7.99 اورو. هادو حتى هما اللي وريتكم قبيله. كاينين حتى هادو les rangements، حتى هما كيديروا في الحوايج، كيديروا في la salle de bain. هادو كلهم les paniers. بالنسبة لهادو، هادو تيتحطوا حدا الصالون، كدير فيهم الكتوبه. هادو les magazines. ديال البلاستيك، هادو كيكونوا كبار، هادو تيداروا في الكوزينه، هادو كيدار فيهم الدجاج. هذا اللي باقي هما كيعزلوا كل حاجه، كيعزلوها بوحدها. حنا هنايا خصنا نعزلو، بالنسبة لينا حنا كنعزلو الدجاج بوحدو، البلاستيك بوحدو، والحديد بوحدو. هادو ديال les poubelles، كلشي هادو spécial poubelle. كاين اللي كيدير 12 اورو، كاين اللي كيدير شحال هادو مديرينش، 22 اورو فاصلة 99. هادي كدير 45 اورو، هاد الكبيرة هادي. هاد الصغار كيديروا 8 اورو، الاخرين تيديروا 12 اورو. دابا غندوزو لل veilleuses، الأضواء ديال les bureaux، ديال الصالونات. هذاك توريتو لكم قبيله، هذا حتى هو زوين بزاف، كيدار في الصالون حتى هو. هذا تيدير ما كتبانش كاع، ها هو الا لا، ها هو، ها هي. 119 اورو. هما هذا كيجي على هذا الشكل هذا. كاين وحدين اخرين ثاني على هذا الشكل هذا. هذا هنا كاينين هادو ديال الضوء، على حسب كل واحد ال style ديالو كيفاش. هادو كاينين ديال الحديد، هادو كاينين ديال الثوب، هادو تا هما ديال الثوب، هادو كذلك ديال الثوب، هادو حتى هما. كل واحد وعلى حسب كل واحد شحال داير. هنا 39 اورو و99. هادو غزالين زوينين بزاف. هادو بالنسبة للثوب الكبار اللي كيكون السقف ديالهم عالي، كيجيو غزالين. هادو ديال la table à manger، كيكونوا surtout كيكونوا فوق الطبلة ديال الماكلة. هادو تيديروا، نشوف شحال تيديروا هادو، ها هي 99 اورو فاصلة 95. هنا كذلك هادو حتى هما كما قلت لكم خاص يكون السقف. هادو هادي غزالة، هادي بلاستيك، هادشي اللي فيها اللي كتشوفو نتوما بلاستيك، كتجي الديكور غزال. واللي فوق منها كما كتشوفو حتى هي اللي فوق منها كدير 49، وهادي حتى هي 49 بحال هادي 99.95. هادي كتسد كما كتشوفو. هادي انا واخدة وحدة في الصغر حتى هي زوينة بصراحة، بحال هادي عندي، ماشي بحال هادي تماما، ولكن انا نوريكم بحال اش عندي انا اللي كنت خديت في المنزل ديالي بحال هادي. voilà، حيت فيها الصفر الداخل كتحل بهاد الشكل هذا، وكاينة في البيض هنا. كنت فاش خديتها انا كانوا يلاه حطوا غير الصفر، باقي ما حطوش هاد البيض، حطوا غير الصفرين. وكاينين هادو، شفت من هادو حتى هما على الشكل بحال هكا، حتى هما كيتحلوا كيوليو بحال وريدات، كتسد هادو. كاينين هادو بهذا الشكل هذا. يعني ما كتحلش بزاف، حله هكا كتسد هكا، يعني يمكن كتحل بزاف ولكن ما تحلاتش، ما تعكست. وكاين هادو، كاينين هادو الموديلات اللي راكم عارفين القدام. كاينين هادو ديال ال bois تا هما، كل واحد على حسب ال style ديالو، على حسب الذوق ديالو. ودابا كاينين les tableaux هما. حنا ما غاديش انا ما غادي حتى دابا، خصنا باش نمشيو نخرجوا. غادي نديرو دورة خفيفة على هذا الشكل هذا. كاينين هنا les miroirs، المرايات، كاينين les tableaux، les décors كيعلقوا في الحيط، الديكورات، les verres بهذا الشكل هذا، les plantes، les plastiques، كاين حتى les plantes vraies. هذا كله les plastiques، les orchidées، كلشي. هذا تا هو زوين بزاف، هذا تيتحط في la terrasse ولا في البالكون. هو هكا الصراحة. تحطو حتى في الدخلة ديال. اما هادو اللي هنايا، هادو les vrais، هادو ديال بصح هادو. دابا غنختم معكم بهاد الوريدات غزالين كما كتشوفوا. هذه حتى هي غزاله، حتى هي انا خديتها نيت، كدير وريدات على هذا الشكل هذا زوينين. غادي نختم معكم مع هاد الوريدات الغزالات كما قلت لكم. ونتمنى لكم حظ موفق وسنة سعيدة، ونتمنى تدخل عليكم بالصحة والسلامة وطولة العمر إن شاء الله وفي أحسن حال. وما تنسونيش بال like، abonner و les commentaires الزوينين ديالكم. نتمنى لكم حظ سعيد والتوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.